ورافضين رفض للحكومة نتاعو تاع العار. نطلبوا منهم الرحيل، نطلبوا منهم الرحيل وكامل النظام هذا الفاسد والمتعفن لازم يتحاسب، لازم يتحاسب، لازم يتحاسب. جميع اللي خذا مسؤولية في حكم بوتفليقه لازم يتحاسب ويتحاسبوا كاع. نطلبوا ثاني من القايد الصالح ومن من l'armée. لازم اولا ينظف الصفوف نتاعو وحده، ثانيا يعني يفعل المادة 7 و8، parce que دار المادة 102 والمادة 102 ما تكفيش. لازم لنا doit être suivi l'article 7 8. والمسيرات هذه راه حرت الشعب وحرت الاحرار وحرت العداله، والعدالة باش تكون في المستوى تاع الشعب هذه لازم لها تضحية اولا، لازم لها تضحية، لازم لها تضحية parce que.